في الفيديو ده أنا جمعت لك أهم ملحقات المونتاج عشان تنشئ فيديوهات احترافية جدا، ووفرت لك أهم الكرومات الخضراء، كمان المؤثرات الصوتية، كمان الصور والأيقونات المشهورة جدا في فيديوهات الريلز أو فيديوهات الشورت اللي احنا بنشوفها أو الفيديوهات المنتشرة على التيك توك. أشهر ملحقات المونتاج اللي انت بتدور عليها عشان تعمل بها فيديوهات زي المشاهير هتلاقيها موجودة في الفيديو ده. عشان كده اتأكد ان انت تتابع الفيديو للنهاية، عشان هقدم لك حاجات كتيرة جدا في مكان واحد تقدر تحصل عليها بشكل مجاني بالكامل من خلال الفيديو ده. تابع معايا ولكن بعد الانترو. السلام عليكم، انا احمد ودي قناه منصه المعلومات. لاول مره تتفرج على قناتنا اتاكد ان انت عامل لايك واشتراك عشان تتابع عندنا كل جديد. طبعا كلنا عارفين ان انت لو بتنشئ فيديو، سواء كان فيديو قصير لتيك توك او يوتيوب شورتس او فيديو ريلز الانستجرام او فيسبوك، محتاج ان انت تنشئ الفيديو بتاعك بمونتاج احترافي، وبالتالي انت هتتعب في التدوير على مؤثرات صوتيه سواء كانت موسيقى او مؤثرات للايقونات او للحركه في الفيديو بتاعك. كمان هتتعب في التدوير على الايقونات اللي بتنور والايقونات اللي هي بتاعت الناس اللي انت بتشوفها في فيديوهات التيك توك المشهوره او فيديوهات الريلز المشهوره واللي بيستخدمها اغلب المشاهير. عشان كده انا من خلال الفيديو ده وفرت لك حاجات كتيره جدا، وخليني اقول لك انت هتقدر تحمل ايه من الرابط اللي هسيبه لك في وصف الفيديو. هتلاقي عليه كل الحاجات اللي انا هتكلم عنها في الفيديو ده، ولكن اتاكد ان انت محتاج الحاجات دي اول قبل ما تنتقل الرابط عشان تعرف انت هتحمل ايه او هيبقى معاك ايه. انا مقسم لك في الرابط اللي انت هتدخل عليه. اول حاجه هتلاقي عندنا الشخصيات المشهوره في مقاطع الريلز، وهي حزمه رجل الاعمال. طبعا كلنا عارفينها وبنشوف ناس كتير عاملينها، متقسمه لثلاث مجموعات: حزمه رجل الاعمال واحد، وحزمه رجل الاعمال اتنين، وحزمه رجل الاعمال تلاته. تقدر تحمل الملحقات دي من برضو الرابط اللي هسيبه لك في الوصف. كمان سايب لك اهم الخطوط العربيه للمونتاج اللي انت تقدر تستخدمها في تصميم الصور المصغره او تصميم الكتابه داخل الفيديوهات بشكل احترافي. كمان هوفر لك ايقونات منوره او الايقونات اللي هي بتكون وراها نور كده، واللي بتستخدم برضو في فيديوهات الريلز بشكل واسع جدا وفيديوهات التيك توك. كمان هسيب لك اهم مؤثرات صوتيه زي اصوات زي اللي هتسمعها دلوقتي دي، واللي تقدر برضو تحملها من الرابط اللي هسيبه لك في وصف الفيديو. واو. كمان هوفر لك حزمة مونتاج عبارة عن ورق متحرك تقدر تستخدمها في الكتابة أو في الحركة في الفيديوهات بتاعتك. كمان تحميل باكج خاصة بالفلوس، أو يعني الكرومات اللي هي خاصة بالفلوس اللي بتتحرك داخل الفيديوهات. كمان ملف كامل فيه أيقونات متحركة متعددة. كمان حزمة ملف فيه فيديوهات ميمز أو صور ميمز تقدر تستخدمها للمونتاج. كمان تحميل فيديوهات ومؤثرات تقدر تستخدمها. كمان تقدر تحمل صور متنوعة بدون حقوق تقدر تستخدمها كخلفيات للفيديوهات بتاعتك أو خلفيات للصور المصغرة. كمان حزمة كف إيد متحرك تقدر تستخدمها في الفيديو بتاعك. كمان تحميل حزمة مونتاج إيموجي متحركة تقدر تستخدمها في الفيديو بتاعك. كل ده هتلاقيه في الرابط اللي هسيبه لك في الوصف. واخر حاجه هسيب لك القناه دي انا عاملها على تليجرام، هسيب لكم فيها اهم المواقع اللي تقدر تحمل منها خطوط عربيه او قوالب او فيديوهات مجانيه، وهنزل فيها روابط ملفات تانية للمونتاج. اتاكد ان انت انضميت للقناه دي
عشان اوفر لك فيها كل حاجه برابط مباشر، تقدر تدخل هناك وتحمل اي حاجه انت عاوزها. وفي النهايه اتمنى تكون استفدت من الفيديو، ما تنساش تعمل لايك واشتراك عشان تتابع عندنا كل جديد. وهتلاقي على قناتنا شرح لبرامج كتير من المونتاج، سواء مونتاج الموبايل او مونتاج الكمبيوتر او الاجهزه الضعيفه. تقدر تتعلم المونتاج وتحمل الملحقات دي وتبدا تطبق، وان شاء الله توصل لمرحله متقدمه. كان معكم احمد من قناه مستر المعلومات، وسلام. وفي النهاية يمكنك الاشتراك في قناتنا مونستر للمعلوميات لمشاهدة المزيد من الفيديوهات لتنمية مهاراتك. شكرا لكم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.